المنتخب. عندنا équipe بصح. عندنا équipe شابه. عندنا équipe. عندنا équipe شابه، normalement ندوها. عندنا équipe شابه ندوها، بصح ما لعبناش، ما بيناش. هذا هو le foot. ما كاش، ما لعبوش. إيه. ما لعبوش، عندنا équipe ما لعبش. خويا بانت بلاصة بن ناصر من الاخر. بانت نقولها لك. بن ناصر بانت بونجح. بلاصة بن ناصر من الاخر. كيف؟ ايوا، زروقي علاه دخل في زروقي؟ زروقي علاه دخل عبد اللي كيف الفيل، دخل عبد اللي كيف الفيل، لعب وسطهم. عبد اللي يا خويا علاه دخل دخل عبد في اللي زروقي يا خويا؟ دخل بونجح condition، هذو كاع ماشي كاع condition، واش تلعب لهم الاقزام، تلعب لهم هذوك المشاغل، ماشي تاع ماشي منتخب. عندنا équipe بصح. عندنا équipe شابه. عندنا équipe. عندنا équipe شابه، normalement ندوها. بانت بلاصة عندنا équipe شابه ندوها، بصح ما لعبناش، ما بيناش. هذا هو le foot. ما كاش، ما لعبوش. إيه. ما لعبوش، عندنا équipe ما لعبش. خويا بانت بلاصة بن ناصر من الاخر. بانت نقولها لك. بن ناصر بانت بونجح. بلاصة بن ناصر من الاخر. كيف؟ ايوا، زروقي علاه دخل في زروقي؟ زروقي علاه دخل عبد اللي كيف الفيل، دخل عبد اللي كيف الفيل، لعب وسطهم. عبد لعب اللي يا معاهم. خويا علاه دخل دخل عبد في اللي زروقي يا خويا؟ دخل بونجح condition، هذو كاع ماشي كاع condition، واش تلعب لهم الاقزام، تلعب لهم هذوك المشاغل، ماشي تاع ماشي football وماشي ديال. درك نعطي لكم la main. Qu'est-ce qu'il faut pour siffler penalty؟ هذه ما تسيفليش penalty، d'accord؟ راهي هنا ولا ما عليه، شوف شوف. شفتها والله. بينالتي ماركيو، الماتش تبدل. صح. صح ولا ما صح؟ يتبدل carrément. L'arbitrage، شوف كاع l'équipe تاع الجزائر عندها des cartons jaunes. Les fautes اللي داروهم نيجيريا، zéro carton. La VAR كاع ما عندناش la VAR. La VAR une seule fois في les poules، الحجام مسكين و carton jaune، راح من la compétition مسكين، la cheville تقلبت، normalement carton rouge. L'arbitrage catastrophique. باش خلصوا بالدينار الكويتي، بالاورو، بالدولار، باش داروا لك؟ ما فهمتش، ولا درتها هكا صدقه عليك ولا ما فهمتش انا. قاسها شايبي ولا؟ واه تاع الشايبي اللي در دي تاع نيجيريا اللي ضرباته، تاع نيجيريا اللي ضرباته في اليد هنايا. ما فهمتش انا، هذاك défenseur تاع نيجيريا قبل ما تضربها قال لهم انا gardien ولا شوالا. ما فهمتش انا. الصفرة اللي تعطيها l'Algérie كتمدها فيها الخبز، الصفرة هذيك مكتوب فيها غير l'Algérie، ماشي مكتوب فيها نيجيريا. ما فهمتش انا، قعدت غير هاك صفرة هاك صفرة هاك صفرة، ما لك انت توحمت على الصفرة. حسبي الله ونعم الوكيل، هذا مكان. اللاعبين واش اليوم؟ اللاعبين الله يعطيكم الصحة، الله يعطيكم الصحة اللاعبين. Normal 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 normal. لاعبين نشكركم، الله يعطيكم الصحة، بديتوا بداية شابة، بصح اليوم لا غالب، معليش. جاينا la Coupe du Monde ان شاء الله نصحوا. نخلفوها ان شاء الله نخلفوها. One two three، viva l'Algérie، تحيا الجزائر.